مش انت اللي علمتني ان خير البلد دي خير اهلها وناسها، من كبيرها لصغيرها، من افقر واحد فيها لاغنى واحد فيها؟ مش انت اللي علمتني ان احنا نحافظ على اثار بلدنا حتى لو هنموت عشانها؟ ده انت اللي قايل لي ان اللي بيتاجر في الاثار اسوأ بكتير من اللي بيتاجر في المخدرات. حكيم جالك؟ ويا ريته ما قال لي. ليه يا ابويا؟ ليه كدبت عليا طول السنين اللي فاتت دي؟ ليه ده انا كنت شايفك كبير طلعت صغير؟ كنت عامل فيها حامي حمى البلد دي وانت بتسرقها وبتنهبها. كفايه يا ولدي، كفايه. انا تعبت، كنت عيل طايش جاهل فقير يا ولدي، كنتش لاقي فلوس زغللت عيني. عارف كنت راجل مش تمام، بس بعد ما جبتك تعلمت الادب، رميت كل الغلط ورا ظهري وعشت سنين بظل الماضي وكوابيسه عشان اربيكم واكبركم واعلمكم عشان تبقوا رجاله. دلوقتي عايز ايه؟ عايز ترجع؟ لا، مش مزاجي، عايز ارجع عشان احميك احافظ على حياتك. وانا اعرف احمي نفسي كويس، ما تتحججش بيا. انا عندي ان انا افضل اشوفك كبير اهم من حياتي. ها، هتعمل ايه يا حاج صلاح؟